السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن موقع أنصار تاريخ غليزان. كما راكم تشوفوا الملعب راهم ça y est، راه تقريبا راه في الجاهزية، غادي يلصقوا ال tartan. شوف لهنايا انحاء الملعب، ان شاء الله بربي هذا الاسبوع ان شاء الله يكون كامل على حسب ما رانا نشوفوا، يعني راهم ركبوه. واخيرا ان شاء الله الانصار يشاهدوا المباراة تاع سعيدة في هذا الملعب. على حسب ما راني نشوف، اسمها ما باقي والو، باقي حاجة قليله. شوف لهنايا، شوف هيا تسمى راهم، تشوف مازالوا العمال راهم هنايا، بالك ربما هذا الاسبوع يكونوا ان شاء الله كملوا. هيا وهذا كل شيء. دير هنا، شوف صور الملعب.